اهلا بيكم معايا في فيديو جديد. في فيديو النهاردة عايزة اعرفكم على وصفة رائعة جدا وطريقتها سهلة خالص، وهي وصفة توفي الكراميل. هنعملها بقى بكل سهولة، بس عايزاكم تتابعوا معايا المقادير وطريقة التحضير، ويا رب تكون مشاهدة ممتعة ومفيدة. ويلا بينا. هنا بقى هنحتاج اول حاجة نص كوباية حليب 100 ملي، وكوباية سكر 200 جرام، و300 جرام شوكولاتة بيضة، ومعلقة كبيرة نشا، ورشة ملح، ومعلقة كبيرة زبدة 25 جرام. ويلا بقى بينا ونشوف هنعمل ايه مع بعض. فاول بقى خطوة هجيب على طول معايا نص كوباية الحليب، وهحط على طول فيها معلقة كبيرة النشا، وهدوبهم بقى مع بعض كويس جدا. تمام، نجنبه بقى على جنب ونشوف الخطوة اللي بعدها. هنا حضرت معايا حلة وحطيت فيها كوباية السكر، وهسيبها لغاية لما تتكرمل، ومش هاجي جنبها خالص. انا بس كل اللي هعمله هحرك الحلة كده بس وخلاص، مش هحط فيها اي معلقة خالص. تمام، حلو جدا. بدأت اهي تدخل في مرحلة الكرملة، هو ده اللون اللي انا عايزاه. طبعا مش عايزة اغمق من كده عشان ما تدينيش طعم حرق شوية. هنا بقى في اللحظة دي هنزل على طول بكوباية الحليب والنشا اللي انا كنت مدوباهم مع بعض، وهبدأ بقى اقلب على طول. وطبعا لو حصل فيها تكتلات ومسكت في بعضها هفضل اقلب لغاية لما كده هتفك لوحدها، وما تقلقوش خالص من الموضوع ده، هي هتفك لوحدها، بس افضل استمر في التقليب. هبدأ انزل على طول ب 300 جرام شوكولاتة، وكمان هنزل بذرة ملح، وهفضل برضو اقلب لغاية لما الشوكولاتة تدوب خالص. هنا بقى اول لما دابت خالص الشوكولاتة هبدأ انزل ب 25 جرام زبدة. هفضل بقى اقلب لغاية لما تدوب تماما، وبعد كده نروح ونشوفها مع بعض. هنا بقى في الخطوة دي حضرت معايا الطبق وحطيت فيه مية متلجة، وعلى طول هاخد حاجة بسيطة من توفي الكراميل كده، وهبدأ بقى ألمها بإيدي، وعايزاها تكون كورة ملمومة اهو زي ما انتم شايفين. بدأت اهي تلم وجميلة، يعني مش سايبة خالص من نفسها، لا هي اتلمت اهي، بقت كورة حلوة. وطبعا لازم تكون كورة طرية كده. تمام، حلو جدا. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. هبدأ بقى احضر هنا معايا السيليكون ده، انا دهنته زيت، وهبدأ انزل على طول بتوفي الكراميل فيه. بعد بقى لما حطيت توفي الكراميل هبدأ بقى اسويه. هروح بقى احطه في التلاجة لمدة 4 ساعات، وبعد كده نشوف الخطوة اللي بعدها. هنا بقى كانت بقى معايا توفي الكراميل تاني، جبت بقى معايا الشكل ده ودهنته زيت، وهبدأ على طول انزل بتوفي الكراميل. هبدأ بقى اسويه، وبرده هروح احطه في التلاجة لمدة 4 ساعات، ونشوف الخطوة اللي بعدها. هنا بقى خدت اخر حبة معايا اتبقوا في توفي الكراميل، وحطيت معاهم ربع كوباية سوداني، وقلبتهم مع بعض كويس جدا. وجبت بقى الاشكال اللي هي بوبيت دي، وعلى طول هحط فيها توفي الكراميل اللي هو بالسوداني، وبعد كده نرجع ونشوفها مع بعض. هنا بقى زي ما انتم شايفين اهو، حطيتها اهو، سويتها وظبطتها كويس جدا. هروح بقى احطها في التلاجة لمدة 4 ساعات، ونرجع ونشوف كل الاشكال مع بعض. هنا بقى بعد ما عدى 4 ساعات طلعت اللي هو السيليكون اللي على شكل اصابع ده اهو زي ما انتم شايفين. هنبدأ بقى نطلع كل توفي الكراميل من جواه. شايفين شكله حلو قوي ازاي، ومتماسك وجميل. شايفين الجمال والحلاوة، شايفين لونها حلو قوي ازاي من قريب. هو ده لونها المفروض يطلع عليه. نبدأ بقى نقطعها مع بعض. واو، شايفين شكلها من جوه تحفة ازاي، رائعة جدا وطعمها خطير. تعالوا نشوف الشكل التاني. هنا بقى السيليكون ده برضو بيدي شكل شيك قوي. تعالوا نقلبه مع بعض ونشوف شكله عامل ازاي. شايفين شكله تحفة ازاي، رائع جدا. نبدأ نقطعه. شايفين شكلها حلو قوي. ممكن بقى اقطعها صغير قوي، وابدأ احطها في اكياس صغيرة اللي هي بتاعة البونبون. شايفين لونها تحفة ازاي، رائعة جدا من جوه. شوفوا درجة اللون تحفة.
جميلة جدا. تعالوا بقى نشوف اخر حاجة اللي هو البوبيت. زي ما انتم شايفين اهو شكل السوداني تحفة، هو جميل جدا من شكله ولونه جميل جدا، طعمها حلو جدا، بيبقى قريب شوية من شوكولاتة سنيكرز. تعالوا بقى نبدأ نفكهم كده. نفك انهي؟ نفك دي ولا دي؟ دي ولا دي؟ لا نبدأ بدي الاول. نبدأ على طول بس كده نزق حاجة بسيطة هتطلع كلها بمنتهى السهولة. شايفين تحفة ازاي وشكلها رائع حلو جدا. وبصوا طلعت ازاي مفيش اي حاجة في السيليكون. هنا برضو هنفك الشكل ده. دوت رخم شوية عشان في بروز، فالبروز بتبقى صعبة انها تتشال. بالراحة كده نبدأ حتة حتة كده. تمام اهو قربنا نخلص. جميلة جدا وشكلها رائع حلو قوي. خلصنا كده خلاص الشكلين كلهم اهو. شايفين اللون بتاعها جميل ازاي؟ شايفين بقى دي شكلها حلو قوي جميلة. تعالوا نبدأ نقطعها. حلو قوي اهي بتتقطع بكل سهولة. هي طبعا فيها مطة شوية، والمطة دي هي اللي مدياها الجمال كله. حلو جدا شايفين تحفة ازاي. وكمان اللي هو الشكل البوبيت ده مديها شكل جميل جدا رائعة فعلا. فعلا تحفة جميلة جميلة. تعالوا بقى نشوف مع بعض واحدة ونشوف المطة بتاعتها عاملة ازاي. الله على الجمال. شايفين حلو قوي ازاي؟ واو. تعالوا شوف تاني. فعلا تستاهل التجربة فعلا. اتمنى بقى الوصفة تكون عجبتكم. عايزاكم بقى تروحوا تجربوها وتقولوا لي ايه رأيكم. انتظروني ان شاء الله في الفيديو الجديد. باي باي.